اهلا بك، شلونك؟ يا اهلا بيك استاذ سيف، الله يخليك ويسلمك. حبيبي حبيبي. الله يخليك. نقدر نشوف وجهك حتى نتعرف عليك؟ والله استاذ سيف، يعني وجهي شوية صعب اطلعه، بس احاول اطلع، لان بحكم انه العالم تتنمر. يعني انا سويت هسه عملية تجميل وجهي، غيرت كل شكلي وانت شفتني يعني. قبل العملية العالم تتنمر، وهسه سويت عملية فاخاف من تنمر العالم ومن التعليقات السلبية، يعني العالم ما ترحم استاذ سيف. يعني انت راح تقضي الكاميرا ايش لو شوفنا وجهك؟ لا، اوعدك انه اطلع لك وجهي بنهاية الحلقة، بنص الحلقة، ببداية الحلقه، ما اعرف، بس يعني وجهي اليوم يطلع بالحلقة. اه، ده هيك تمام، يعني ما معقول نكمل الحلقة. لا لا لا، وعد من يوم اطلع لك وجهي، لان نفسيتي تعبت، لازم اطلع وجه العالم، بس شنو، ما متعود على وجهي الجديد، لان صار لي يعني 15 سنة عايش بهذاك وجهي، بس هسه سويت تجميل وغيرت وجهي وملامحي وكذا، بعض الحركات والمناظر نزعتها، فما متعود على شكل، بس هسه يعني وعد انه وجهي يطلع واخلي العالم يشوف وانت تشوف. زين، احنا بدنا نشوف وجهك بعد العملية التجميل، المتابعين يشوفوا. استاذ سيف، يعني اطلع لك وجهي بس اريدك تخفيه. تمام. يعني بالمونتاج حاول تخفيه، مو قبل الطلعة، يعني لان قلت لك العالم والله تتنمر، يعني خايف انت تنمر العالم، يجوز تتنمر، يجوز يحبون وجهي، ما اعرف، بس راح اطلع لك وجهي. okay، بس خلينا انا اشوف. انت شو، okay، انت شوفه، بس العالم يعني اخفي الوجه. ما يخاف. وعد، توعدني؟ وعد. بسم الله الرحمن الرحيم. اول شيء انزع لك المناظر هاي هسه. هسه عيونك حلوات بعد، خلينا نشوف. والله خايف، يعني القرآن الكريم خايف. لا، ليش خايف؟ يعني من تنمر العالم. بسم الله. هذا وجهك خايف. هذا وجه جديد. مو وجهك، يعني ما شاء الله. يعني شوي العالم. كل هذا وجهك خايف، تمام، بالعكس عمي طلع وجهك على مسؤوليتي. والله استاذ سيف، يعني يا ريت انه اطلع وجهه وكذا، بس تتنمر العالم، يعني اخاف من العالم. عمي عمي، هسه احنا شفناه. انت شفت، هسه شنو رايك ولا قبل لو بعد؟ لا، هسه صراحة. هسه احلى واكيد. صراحة. هسه كرأيي انا اشوفه احلى. ايه. بعد راي الجمهور بشوف فرق بين قبل احلى لو هسه. زين، هسه احنا شفناك. واحنا بدنا نخصم منك بين نعرض الجمهور. يعني طلع وجه العالم؟ ايه. okay، طلع الوجه العالم، بس اتمنى انه من كل شخص يشوف الفيديو انه لا يتنمر، حتى لو يشوفني مو حلو، بس خليه يجاملني، بس لا يتنمر. عمي، وعد مني، اذا تنمروا عليك انا اخفي التعليقات. بعد. انشر. هاي موافقين؟ لك كامل الصلاحية، انشر وجهي. شنو سبب سويت العملية؟ والله استاذ سيف، من تنمر العالم، يعني اتذكر صار موقف انه بنيه شافتني بالشارع قالت: مو انت المشهور اللي تصور بالتيك توك؟ شو انت طلعت احول؟ فكسرت خاطري، يعني اذتني هواي، وعالم بالتعاليق وبالشارع يعني يقولوا لي الاحول او ابو اربع عيون، ابو كعب استكان. هذا الكلام يأذي استاذ سيف، يعني كلش يأذي الانسان، الشخص خاصة، يعني فقررت انه لازم اسوي عملية، اغير وجهي، اسوي تجميل كذا، بس انه الحمد لله والشكر انه يعني قدرت اغير وجهي. احنا اسفين، يعني ما قصدنا نبكيك، بس بدنا نعرف شنو سبب لا. ليه سويت العملية، اكيد ومتابعينك ومحبينك هاي يحبون. يعني دموع الفرح، وبنفس الوقت يعني فرحان انه قدرت اغير وجهي وقدرت اتخطى كلام العالم، يعني من كسروا، يعني كانوا يكسرون خاطري ويأذون، بس الحمد لله والشكر، والحمد لله. تحب نطلع فاصل؟ لا لا، كمل كمل عادي، كمل كمل. الحلقة. تقدر تخابر حبيبتك المشهورة حتى نتعرف عليها ونسألها كم سؤال؟ مو العالم تعرفها من صوتها، وانا ما اريد احد يعرف انه هاي البنية المشهورة تكون حبيبته ومرتبطة وياه، يعني راح تصير مشاكل. لا، ان شاء الله ما تصير مشاكل. تمام، يعني راح اخابرها، بس احاول اخفي انت حاول تغير صوتها بالمونتاج، يعني ما اريد احد يعرفها. ان شاء الله. لان متخفيه، ما اريد يعني انه كل العالم تعرفها ترى. انت متخفي، هي متخفيه، ايش عندنا؟ لا والله انا عادي. ان ان شاء الله ما نايم. ها قلبي، الو، شلونك عيني؟ شو اخبارك؟ بس خل تعلي صوته وتخليه يم المايك، احمد والدك. عيني، انا طالع حاليا لقاء، فطلبوا انه اخابرك واسالك بعض الاسئلة، تسال بعض الاسئلة؟ انا اسالهم. انت تسالها؟ okay. اسالك بعض الاسئلة. المقدم، تمام؟ شنو سؤالك؟ نقدر نعرف اسمها؟ يقول نقدر نعرف اسمها، يعني اسمك اللي مشهورة به اللي بالتيك توك. صراحة لا، جدا آسفة، لأن هواية ناس وهواية من المتابعين راح يعرفوني من خلال صوتي. زين، شنو محتواها؟ شنو محتواك؟ محتواي صناعة محتوى ببجي موبايل على منصتي التيك توك واليوتيوب. ببجي موبايل صناعة محتوى، يعني gaming. ومتابع، ايش قد متابعينك؟ تقريبا 1,100,000، أكثر من 1,100,000. 1,100,000. زين، فد نبذة بسيطة عنها، فد تلميحات حتى نعرفها، احنا نخمن ما يخالف. يقول نبذة عن يعني عنك. تلميحات عنك حتى يعني. هو يخمن والعالم يخمنون انه من انت، وان شاء الله ما حد يعرف. يعني هم ما راح أقدر ألمح لكم تلميح قوي، لأن سبق وقلت لكم إنه هواي متابعين، هواي ناس راح يعرفون من خلال صوتي وأسلوبي، لكن التلميح اللي أقدر ألمحه لكم إنه أني أكثر شي انشهرت على التيك توك وكلش قوية بلعب الببجي. بس انا اقدر شيء. زين. هذا ايه. سؤال اخير. إيه. ايش وقت نشوفكم هنا يمنا، نجيبكم كلقاء، نستضيفكم يعني انت وياه؟ يقول ايش وقت يعني نلتقي سويا ويجيبونا هنا، يعني يكون لقاء انا مع سويا، شو وقت؟ صراحة ما أعرف، ممكن نلتقي ممكن لا، وهذا الشي يعتمد على الناس إذا حبوا يشوفونا مع بعض وحصلت قبول وحب إلي وإلك، فإن شاء الله نلتقي ونسوي حلقة مميزة ونحكي طبيعة علاقتنا، تفاصيلها وشلون تعرفنا، وإن شاء الله تكون حلقة مميزة لأن المتابعين يستاهلون كل شيء مميز. تمام، يلا يلا، يعني شكرا، مشكورة، تعبتك. ماشي. يعني يلا بالسلامة. اني يعني عرفتها ترى. عرفتها؟ بس ما راح احكي. لا تقول، اذا عرفتها لا تقول، يجوز العالم تعرف. خلي ما تعرف. الجمهور يخمن. لا، بس هي ترى معروفة كلش من صوتها. ما اعتقد، لا، صوتها ما حد يعرفه. لا، لان هي معروف. مؤثرات صوتية تخلي بالمونتاج فما يتغير، هذا صوتها الحقيقي، فما اعتقد، يعني يجوز نسبه قليله يعرفوها. لا، معروفه. بعد ما بس انا عرفتها من صوتها. عرفتها؟ والله قول اسمها، شو اسمها؟ بس خلي يعني اسمها طول. إيه، عاد. إيه، صح. مو قلت لك عرفتها؟ شلون قدرت تعرف بسطية الزهراء ولد؟ بسطية الزهراء مو ولد، الولد بنيه يعني. تشتغل على باب الله، هي عندها بسطيه. انا مرة بالبداية كنت شاك انه هي ولد، بس مرة رحت التقيت وياها وصورت وياها، البنية قمة من الاخلاق وعفيفه شريفه وتشتغل على باب الله. بس دول العالم اللي ما تخاف الله يكتبون ولد، ليش؟ شافوا ايدها انه ايدها عن الشمس وكذا. يعني اللي يشتغل هي الشغلة وثلج ومي وصيف وشتاء، ايدها شلون تكون؟ فما اعرف العالم ليش قاعد تقول عليها ولد وهي اصلا بنيه، ليش العالم تحاربها ما اعرف. يعني البنية بيا حال والعالم بيا حال، بس الله يهديهم ان شاء الله. بس البنية 100%، وانا بيد يعني بعيني شفتها. يعني متاكد هي بنيه؟ متاكد 100%، وانا قد كلامي. بس حتى نشروا هواي قالوا ولد. وايد نشروا وقالوا ولد وبس. مقاطع ملايين صعدت. ومقاطع ملايين وصور ايضا، بس هذا كلها ذكاء اصطناعي، كلها مسوي بالذكاء الاصطناعي. انا شفتها عين بهاي عين. يعني يشوهون سمعة هاي مسكينة على المشاهدات؟ على المشاهدات بس. بالقران، وهواي عالم جوني قال انت تدور طشه براسه براسه، بس يعني والله ما اعرف، يعني اللي يساعد الانسان. وصلنا لهاي المرحلة؟ إيه، هاي العالم على مود الطشه يغيرون صوتها وصورها، ويا شوف انت بالفترة الاخيرة. انت اول مشهور صور بسطية الزهراء. اني يعني اعتقد ثاني مشهور، اكو مشهور راح لها، تحياتي لمنصور سامي، ذول ال team مالتي، واني رحت لها انه شفت ما حد قاعد يصور، يعني مجرد بس صح يدعموها بالبثوث المباشرة، اكو مشاهير وكذا، بس ما حد راح لها، ما حد صور لها، فقررت اني اروح لها. صار عندي اعلان بالديوانيه، فذكرت انه هي خطيه بالحمزه الغربي، ما ادري بالحمزه الشرقي، والله ما اعرف نسيتها، فقلت لازم اروح اصور، اسوي لها اعلان واسوي وياها مسابقة وانشر، يعني اسوي لها اعلان مرتب يعني. بس مجانا. هم اكو ناس هاجموك، قالوا انت رحت لها من مشاهدات. يعني والله ما اعرف. عم تصعد ترند. يعني اكو عالم راحوا لها ما حكوا هذا الكلام. بس من رحت لهم انا، راح لهم امير سنوبي، العالم بدات تغلط وانت تدور طشه وانت كذاب وكذا، يعني ما اعرف ليش هاي صايرة النظرة علي، مع العلم انه تغيرت 180 درجه. يجوز يعني معروف تركض ورا الترند. كنت قبل اركض ورا الترند، بس انه صح انا بيدي انه خربت نفسي بالبداية، بس بحكم فترة مراهقة وقبل سنين يعني وكنا على الطشه، بس هسه الواحد لازم يتغير، كل شيء يتغير، يعني كل شيء قابل للتغيير، ف بس الحمد لله. يعني انت رحت دعم. رحت دعم قسما بالقرار، رحت دعم لا على مود المشاهدات. الدنيا صافية لوجه الله. ومع العلم المقطع طار، التيك توك حذف المقطع مالتي لان في صوره الامام الحسين عليه السلام، فالتيك توك تعرف ما يحب الامور، طار المقطع مالتي. اكو مصممين يعني الله يخليهم اخذوا مقطع ونشر، يعني صعد نشروه وصعد عندهم 5 ملايين 6 ملايين، بس عندي بحساب الاصلي طار، تبند المقطع. تقدر تخابرنا بسطية الزهراء حتى انت كيف عندها بنيه ولا ولد؟ يعني خابر زهراء؟ اي نعم. قدام العالم؟ اي طبعا. تمام، بس انه ان شاء الله ترد زهراء، لان هيك وقت. لان اذا هي بنيه حقيقة يعني يظلموها مقاطع ملايين. ان شاء الله يعني. بس ان شاء الله ترد. لا صح، ان شاء الله ترد. اعتقد مغلق والله ما ترد. مغلق او خارج منطقة التغطية. مغلق، هي بس ترجع من الشغل موبايلها تنطي لاهلها. بس عندي دليل انه طلع لك voice يعني. عندي دليل انه هي تسولف وياها على الواتساب، يعني مرات بخصوص التصوير كذا يعني سولفت وياها. تمام. فاطلع لك voice وانت شوف هذا الدليل، راح اعطيك دليل قاطع. بس يعني العالم ايضا شوف. شوف، هل هذا اللي صوت بنيه لو صوت ولد؟ وهاي ال voice دزتها لي انه غلطت بالمقطع، انه قلت هي عايشه ويا بيبيتها، بس هي اصلا هي بالحقيقة عايشه ويا خالتها، هي يمكن اهل ما عاد اعتقد، لا ام لا اب والله ما اعرف، بس هي لا ادري بي انه عايشه ويا خالتها وهي المعين الاهل يعني. شنو وضعها هي؟ وضعها المادي انه تعبان يعني، على بنيه مسكينه، ايجار عندها 300,000، وهي معينة عندها اخوان واعتقد اخوات، وعايشة ويا خالتها، وخالتها هي اللي ربتها يعني لا بيبي لا ام لا اب كذا، يعني ما حد الها. ويجي واحد يقول انه هي ولد. شفت هاي الصوت، هل هذا صوت بنيه لو ولد؟ صدق زهراء مسوي هاي البسطيه كذب، مجرد تاخذ دعم من التيك توك وتضحك على العالم؟ يعني قصدك زهراء بسطيه الزهراء؟ ايه يعني مسوي هاي الملاعيب على مود ايه، عمود ما محتاجه، وهي عمود دعم التيك توك، على مود دعم. ايه. اولا انت يجوز ما رحت لها، رحت لها وشفت الحرارة مال الشمس شلون تدق براسها. نعم. وحاطه الموبايل مالتها على الثلج على مود الموبايل ما يطفى من وراء الحرارة، كل هذا متوازية. وثاني شيء هي البنية عايشه ويا خالتها، يعني هي المعينة لخالتها، فباب رزقها هاي البسطيه، تبيع ماي بيبسي كذا، وعندها ايجار. صح ينزل لها دعم بالتيك توك وكذا، واكو عالم هواي دعموها، مثلا تحياتنا الكردي دعمها هواي عالم، بس انه انا اللي اشوفه انه هاي البسطيه على باب الله، اما هي تكسب عواطف العالم لا، بالعكس غلط. بس هاي العالم اللي ما تخاف الله تحكي هذا الكلام. زين شو تفسيرك لهاي الهجمة صارت عليها الناس اللي جالسة تسقط بيها؟ تسقط بيها تدري شنو السبب؟ من شافوا قاعد يدعموها العالم وقاعد ينزل لها دعم قوي، والله يرزقه بحق محمد وال محمد، العالم تغار ترى بهذا الوقت، يجوز نسبه قليله يتمنون الخير والباقي ما حد يتمنى الخير، ما يتمنى لك الخير يوقعك، الثاني ما حد يتمنى الخير، يجوز قليلين. يعني هاي زهراء هي من هي مسكينه، وفوقاها يقولون عليها ولد، فوقها يعني حاطين صور ذكاء اصطناعي يقولون ولد ومشوهين صورته، اشكال طلعوا عليه اشكال، وانت خلي الصورة لهم حتى يشوفوها العالم هاي الصورة. زين هي حسد عيشه لو ما مشاهدات؟ اثنيناتن حسد عيشه، حاسديها على رزقها وعلى الفلوس وعلى الدعم، وطشت وصعدت وصارت ترند، وعلى مود المشاهدات يطشون براسه. زين انت عندك صوره نقدر نعرضها بالبرنامج؟ هاي صورته، شوف عادي يعني طلعها للعالم، هم مشهور يعني، بس هاي الصورة عندي انا. يعني ها شوف هاي الصورة، هل هاي ولد؟ ما عندك غير صورة؟ لا بس هاي يعني، وعندي يعني دازت لي بصمات وصوتيات، بس خصوصية، خصوص يعني عائلتها، خصوص عائلتها يعني. ما اقدر. لا ما بشي خاص احنا اي يعني خصوصية ما اقدر، يعني هي انت مترخص منها يعني على مسؤوليتك هذا الشيء. هي من النوع شوية متحفظه، ما تحب تحكي خصوصياتها، اهلها كذا، كلش متحفظه البنية يعني، ما تقبل، حتى انا يعني تقول لا امير كذا، يعني حدود عندها البنية. تمام، الله يساعدها ويحفظها. الله يوفقها ان شاء الله. صدق دعمت بسطية الزهراء ب 5 مليون؟ انا دعمتها يعني، انطيتها مبلغ معين بالتصوير، من رحت الديوانيه صورت لها الاعلان، بس مو هذا المبلغ، دعمته مبلغ بسيط، بس ما اقدر اذكر المبلغ حتى لا يقولون عالم رياء وكذا وكذا، بس دعمتها البنية، والبنية تستحق اكثر من هذا الدعم تاني لها، تستحق اكثر واكثر، لان البنية شريفه عفيفة، تشتغل بايدها، ما مادة ايدها لاي انسان، بس العالم اللي ما تخاف الله تحاربها يقولون عليها ولد. راح استغرب والله، راح اتخبى من دول العالم. زين انا حسب ما اشوف يوصلها خوش دعم، مش عجب ما تعرف البسطيه. يعني تبقى على بث التيك توك ما تلحق يعني باليوم okay يدعمها 200 300 دولار، مو يومي يدعموها، عندها ايجار، عندها خالتها يعني عايشه ويا خالتها الله يحفظها، عندها مصاري بيت، عندها البسطيه تتسوق، روحه جاية تاكسيات، الله يعني بعد ايش عندها، فما تلحق البنية، ما تلحق، هي المعينة لها. انت تقول 200 300 دولار شنو قليله باليوم؟ مو باليوم. يعني بين يوم ويوم، كل اسبوع حسب الداعم، يعني الداعم يعني ما 200 او 300 دولار بالاسبوع. ايه يعني تقريبا مليون بالشهر كافي عليه. يجوز ما تكفيها، بحكم انه ما تعرف شنو يعني. حالتهم، عندهم نت، طابو كهرباء كذا، ويا معينة بنيه ما تقدر. والعالم تحاربها. يعني انت ما حتبقى بسطيتها لو تلغيها وتبقى بس على التيك توك؟ لا، بسطيتها ما تعوفها مستحيل. هي اصلا ال social media ما تحبها، بس هيك يعني تفتح ترى باوع ال social، البث المباشر هي حسب ما قالت لي اياه، من تفتح بث العالم تجيها، تسوي اعلان للبسطيه مالتها، من ما تفتح بث ولا واحد، من رحت لها ولا واحد جاها، من فتحت بث العالم كلها تجي. okay، هسه هي من خلال بسطيتها انعرفت وصار عندها حساب، يعني مشاهداتها زينة وعندها دعم، تبقى تبث على التيك توك ويجيها دعم وفضت واحد. ليش تسوي ما تقدر تعوف بسطيه، لان تخاف من نظره العالم تحكي عليها، صار براسك خير وعفت ما تحب. يعني هي تحب شغلها على باب الله من البسطيه، يجوز تترك البثوث بس ما تترك البسطيه. بس يعني تطور حق مشروع كل واحد يتطور، يعني يجوز انت اليوم باكر عقب اذا عندك فد مشروع تصير رجل اعمال وعفت هاي صناعة يجوز باكر يعني عيب. لا، هي يجوز تتطور باكر عقب، قالت يعني على ما اعتقد تفتح اسواق بيتها كذا، فتتطور. والبثوث ما دايمه لها، يعني لا متى تعتمد على شخص، فهي انسانه بطلة يعني بنص الحر وتشتغل. الله يوفقها ويحفظها. الله يوفقها ان شاء الله. مقطع نارو شفته ولا لا؟ مقطع نارو ابو يوسف شفته اي، بس اعتقد يعني حسب ما شفته ذكاء اصطناعي. انا ما شفت الفيديو، شفت قسما بالقران الله شاهد ما شفت الفيديو والله العظيم. شفت الصورة انه هاي ناشريها هذا الرجال السعودي ابو يوسف ونارو، شفت هيك الصورة، بس حسب ما شفت نارو انه ذكاء اصطناعي يعني مسوين الفيديو، لان تعرف هسه الذكاء الاصطناعي هسه خلي وجه بصف اي صح متطور. يعني اعتقد مو حقيقي، بعد الله اعلم، بس انا بس انت الوحيد اللي قلت ذكاء اصطناعي. يعني حسب ما شفت انه انا صح هسه ما داخل بالتيك توك، بس شفت ناس ناشرين بالسناب انه مقطع ذكاء اصطناعي ومسويه، اكو ناس تقول حقيقة، اكو ناس يقول على مود الدعم، بس انا حسب ما شفته ذكاء اصطناعي، لان ملامح نارو مو نفس الملامح اللي اعرفها بالبثوث وكذا. يعني انت على تقول الناس، وانت شفت بعينك وقلت هذا ذكاء اصطناعي؟ لا، شفت انا اشخاص يعني معينين ناشرين بالسناب انه ذكاء اصطناعي والفيديو مو حقيقي، وانا مش انتبهت للصورة، شفت نارو يعني ملامحها ما ادري شلون، فبعد ما اعرف والله، بس انا حسب ما اقول انه ذكاء اصطناعي. معقولة انه نارو عندها فضيحة وكذا؟ انا نارو اعرفها يعني بنيه خوش بنيه، ما لي دخل بمحتوى، بس البنية خوش بنيه. مقطع نارو اللي انتشر وصار ترند، انتو يعني انت حضرتك تنشر على ترندات، واغلب المشاهير اللي ينشرون على الترندات، عجب ما شفناكم تنشرون وتدافعون على بنت بلدكم لو ما بيها خبزه. مو قصة ما بيها خبزه، يعني البنية okay يعني يجوز غلطت، يجوز كذا، يجوز مو هي اصلا، يجوز ذكاء اصطناعي الفيديو، بس انه ما اقدر انشر او ادافع. ليش؟ لان راح اروج للفضيحه، انه حتى لو بس انا انت كنت تنشر قبل على ملون كنت غلط، يعني كنت قبل فاطمة الخالد وكذا، يعني شفت نفسي انه ايش قاعد اسوي بنفسي اني؟ قاعد اروج للفضيحه، فما نشرت على مود اتستر عليها. اذا انشر فضيحة نارو تعالوا هم راح يعني هم فضحتها بالزايد، اني خو بطنطم بالسالفة وما انشر. بس انه والله انا اشوف البنية يعني فقيرة وما تستاهل، برغم انه العركه اللي صارت قبل فترة انه غلطت على البنية، تعرف صار سوء تفاهم. واللي يشمون الفضيحة بحجة تدافع على البنية، شنو رايك؟ اكو عالم يعني بعد كل واحد ونيته، اكو عالم نيتها طشه تريد بس تصعد، بس تطلع بالتيك توك بوجه بريء انه انا لا اساعد، اكو عالم لا والله تساعد من كل قلبها. يعني قصدك اغلب اللي ينشرون يدافع على فضيحة يدور مشاهدات، يدور مشاهدات وطش هيك على بلاطة. انا اتفق على هذا. اي مال واحد يساعده بنيه وهذا نصها كذابين، اكو لا ثلاث ارباعهم يعني حقيقيين انه يدافع له صدق. زين شنو رايك بعركه نارو اللي صارت بالقطار؟ ويا هاي المراة المحجبه مو؟ يعني هواي عالم نشروا انه شفت بالتيك توك بسبب هاي البنية انه الله دز لها هذا المقطع ويا ابو يوسف ما ادري شنو، والله يعلم بعد ذكاء اصطناعي مو ذكاء اصطناعي حقيقة بعد الله اعلم. بس انه شوف سبحان الله، هي قبل اسبوع كانت تعاركت يعني ويا هاي البنية، ما تعرف شنو على سوء تفاهم. يعني حوبه هاي المرة طلعت؟ ما اعرف يجوز يعني حوبه هاي المرة طلعت بنارو، ولو هي البنية ما تستاهل نارو، يعني خطيه، يعني مهما تكون تبقى بنت بلدنا وعراقيه، يعني السعودي ناشر فضيحته واحنا عراقيين هم ضدها، يعني شو يصير بالبنيه؟ بس يعني معقولة انه حوبه هاي المرة اللي بالقطار، يعني مرة خوش بنيه شفتها اني، يعني غلطت عليها نارو بالبث وكذا، معقولة الله طلعها؟ فسبحان الله بعد ما تعرف. زين هاي كاميرتك، وجه نصيحة للبنات اللي فتحن بث مباشر حتى ليس من ضحية مثل نارو. يعني نصيحة لكل بنيه، اكو عالم يجوز راح تاخذ نصيحته، واكو عالم تقول شنو هذا التعبان، ما حد ياخذ نصيحتي، بس ما على الرسول الا البلاغ المبين. يعني اتمنى من كل بنيه تفتح بث تكون يعني بالبث ثقيلة، ما تكون ضحية للعالم. ونفس ذن اللي بنات قاعد يطلعن بالفترة الاخيرة. صيد سهل يعني. على مود اغراءات يسوي، على مود الفلوس وعلى مود الدعم، وبالنهاية تنفضح. هو الدعم خبر وكل العالم. شيء يروح. الفلوس اللي تجيك بالسهل تروح بالسهل، اللي تجيك بالصعب تروح بالصعب، فخلوها قاعدة عندكم. شنو رايك باللي يقولون البث جدية؟ اللي يقول البث جدية، احس يعني هذا يتمنى يوصل، لا يتمنى، يريد يتمنى يعني يفتح بث والعالم تدعمه، لان يقول لك اللي ما يلوح العنب يقول عليه حامض. وثاني شيء، انت من تفتح بث العالم تدعمك حبا بيك، يعني شخص يحبك وقاعد ينطيك. هسه مثلا انا احبك، اعطيك فلوس، اداينك كذا، اعزمك، فما بها مو جدية، بالعكس حب، يعني شخص يجيك داعم حبا بيك، معزة بيك، وقاعد يدعمك، فما بيها شيء، مو جدية بالعكس. بس العالم يقول لا جدية، جدي كذا كذا، وهي اصلا صعبة السالفة. ايش قد يلا اتحداك افتح بث مباشر واصنع محتوى، اتحداك تصير مشهور ويصير عندك الا بعد سنين، شيء صعب. جدية صعبة، خب تروح جدي بالتقاطع بيوم واحد طلع 25 20. زين العالم ما بعض اللي يبثون هم دا يقولون احنا جدي، يعني هو يعترف انا جاي بث جدي. هذول يعني احسهم منحطين ناس، يعني ما اعرف شلون اعرفهم ذول الناس اللي قاعد تقصدهم، هدفهم طشه. ويكسبون يعني على نظرة العالم، يجذبون نظرة العالم، يعني بين قوسين يدورون طشه انه انا جدي كذا على مود يسلط الاضواء علي، بس هي مو جدية، بالعكس حب. زين شنو رايك اليوم اللي ذولا اشكال دا يسوون بالبث على مود ينزل لهم دعم؟ شنو تقدم لهم؟ اكو شخص قبل فترة هم زين الحمد لله طار حسابه، يجوز شفته، ما اذكر اسمه، يطلع بنات وكذا ويسوون امور اي والله شو لا اخلاقية، وعلى مود شنو؟ الفلوس. الله طلعها والحساب تبند، مو بس هذا هواي، والفلوس اللي بالحساب ايضا تبندت. ليش؟ فلوس حرام. ويقول لا مو حرام يعجبه، قسما بالقران ما شفت البث، بس شفت مصمم ناشر البث، بواحد استغربت بحثت عليه وطلعت قسما بالقران ما طاب بالبث. هسه يجوز عالم يجوز يقولون انت طاب بالبث وشفت البنات وكذا، قسما بالله ما طبت بالبث. المصيبة هذول يشوفون سمعه العراق، يشوفون سمعه صناع المحتوى، بس رب العالمين قاعد يجمعون الناس وياهم كلهم. وش قد البث مالته؟ 100,000 مشاهد على مود بنيه وكذا وكذا. صحيح. يعني بس رب العالمين طلعها بي وبند الحساب. بس هسه يجوز الولد هو قاعد يفتح بثوث، احس يعني الله هداه، يعني صار خوش ولد، عاف هالامور بعد ما اعرف. الله يهديه والله يهديهم جميعا. شنو اليوم؟ شنو اليوم؟ ايه. من اكثر شهرته له؟ اكثر شهره لعاني، بس الله وفقه هو باسلوبه الخاص ومال شنو اليوم، وجت اعلانات وصعد وصار ترند على العراق كله، ماكو واحد بالعراق ما اعرفه يعني. وترى انا اعرفه صار له 4 سنوات، يعني كان صديق لي يعني بكربلاء، كنا يوم التكاتك شيء على شيء وجماعه الدرج، بس سبحان الله الله وفقه، جد تعب وجد اجتهد، الله وفقه وصار ترند على العراق. زين اذا انت اشهر من عده ليش ما تشكي اعلانات بقده؟ لا هو اسلوبه خاص، انا وين هو وين، هو باسلوبه الله، اي الله وفقه بعد على قولك يعني ساعدوني الساعد يا الله من فوق يعني لفوق خلاص. تميز بالاعلانات وانت بصناعة المحتوى، وانا اتميزت بصناعة المحتوى والحمد لله هسه قاعد اغير، بس هو لا ما شنو اليوم البتيزيه يا البتيزيه، فصارت ترند، فالله يوفقه ان شاء الله. الله يوفقه حياتنا. حاليا اقوى اثنين بالاعلانات يتنافسون، ابو جنة وابو شنو اليوم. برايك من الاقوى حاليا؟ ابو جنة بالاعلان كاعلان، ابو جنة لو شنو اليوم؟ شوف حب ابو جنة احنا منتهي منه من شهور وكذا وقوي، وبدا شوي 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 يتراجع يعني نسبه قليله، بس عندك حاليا ابو شنو يوم برير حاليا صاير ترند على العراق ومحتل العراق، ماخذ الساحة، ماخذ الساحة بين قوسين. مال شنو اليوم البتيزي ايابي صاير ترند، يعني لسانه حلو هو وشواربه وكذا، انسان مرتب والله وفقه. يعني شنو اليوم بالاعلانات اقوى من ابو جنة، اقوى من ابو جنة حاليا، واسال الجمهور. والله العظيم يعني حسب ما قاعد اشوفه برير ابو شنو اليوم بتيزي يعني يعتبر اليوم بالاعلانات top 1 top، يعني صاير اقوى من ابو جنة كلش كلش يعني. وانت قاعد تشوف شلون الاعلانات، ما كل ما طب التيك توك شنو اليوم شنو اليوم شنو اليوم شنو اليوم. الله يوفقه ان شاء الله. الله يوفقه. ليش دق لك من السعودية؟ انا داقيني من السعودية؟ عمي متوهم. طلعت انا من يمن لان صار بيها موسم الحج وممنوع اي زائر او سياحة او عن عراقي كذا يبقى بالبلد. فوين رحت؟ رحت العمان. بالعكس وانا كنت عايش احلى عيشه بالرياض بالعاصمة، واحلى بيت مأجر يعني فندق بالبرج يصيحوا له، طابق 32 واغلى واحد VIP ذا بالمنشن. بالعكس واحلى تعامل عاملونه اهل السعودية بالرياض، صديقي عبد العزيز وصديقي الثاني محمد من اهالي الدمام، وسعود وابو العزيم، دول كلهم على راسي، اموت عليهم. يعني ليش طلع عليك هذا الخبر ما ادق لك منه؟ لان سافرت فجأة من عمان لعمان، فعبالهم انه ذابيل، يعني هذا مانعيني يعني المتابعين. بالعكس انا رحت يعني السعودية على مود موسم الحج، صار موسم حج بالسعودية بالبلد، وبعد ممنوع اي واحد، لازم كل يطلعون. يعني ما سويت مشاكل ادق لك منها؟ بالعكس والله العظيم، يعني احلى تعامل عاملونه، وانا اصلا محترم نفسي هناك، لان انا هناك غريب. احترم نفسك يا غريب، شلونك قال هيك يا غريب انت في يا غريب خليك اديب. يا غريب خليك اديب، فلازم غصب معي اكون اديب. هل فعلا شفت بيت كريستيانو رونالدو والتقيت بكريستيانو ولا لا؟ بالسعودية بالرياض. نعم. قسما بالقران انا قاعد يعني مأجر الفيلا بالرياض، وبيت كريستيانو يبعد علي تقريبا والله العظيم 15 دقيقة وانا ما ادري بيه. بس صديقي السعودي اللي وياه قال لي انت مو تصور وكذا، قلت له، قال لي ليش ما تصور بيت كريستيانو؟ هنا صدمت، قلت له وين بيت كريستيانو؟ قال لي بهذيك الحارة، هيك اشر لي من فوق، قال لي بهذاك الشارع اسمه حي حطين. انا هنا صدمت، شغلنا السيارة وطلعت للبيت وصورت البيت مالتي. قسما بالقران هذا بيته الحقيقي، والله العظيم والله العظيم والله العظيم، قسما برب الكعبة والحسين الشهيد هذا بيته الحقيقي، انه انا صورته مو كذب ولا اتفاق، بيت كريستيانو الحقيقي هذا اللي انا صورته. يعني بس شنو ما كان بي كريستيانو، كان طالع، بس انا صورت البيت، كان حراس وكذا كانوا. لا عاد قالوا هذا كله كذب، وامير سنوبي محتوى عبارة عن كذوبه وفوتوشوب وهاي الامور. استاذ سيف بس طلعت من العراق عرفت كذب، وانا تغيرت. بس طلعت من العراق يعني غيرت نفسي، انا غيرت نفسي. الواحد لازم يتغير، فيعني واحد لازم يتغير. عن بيت كريستيانو حلم الطفولة، وحلم كل واحد يشوف هذا الفيديو، وحلم كل الناس اللي بالعالم. انت ملتقي ويا واحد اسطورة، رب لا اصور اصير ملطلطين بيت كريستيانو، غير كريستيانو شايفينه مقطع اللي نشرته انت كريستيانو بالسعودية، هذا حقيقي ايش كان؟ هذا بالملعب صورته، هذا كانت اللعبة بين نادي النصر وال لا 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 مو هذا، لا بالسعودية. يا هو اساس منتخب كريستيانو مصور وياه هذا بالعراق، هذا كذي كنت fake، كنت كذاب وبوكيت، كنت كذاب. اي كذاب. بس هسه شنو انت؟ لا هسه الحمد لله. الحمد لله عرفت العالم بدات تحبني لان صرت خوش ولد. يعني انت بالسعودية ما التقيت بكريستيانو؟ شفته من بعيد بس ما التقيت، شفته من بعيد. كانت لعبه نادي النصر والاتحاد، وطبيت التذكرة يعني بنادي الملعب مال نادي النصر، صورته من بعيد كريستيانو، وشفت ذولا يعني شو اسم اللاعب والله نسيتهم. اي يعني انت بالسعودية هم صورته كريستيانو؟ صورته من بعيد ونشرته ستوريات ونزلته مو؟ اي بس ما قدرت التقي. بس هواي ما قالوا كذب. لا صدق والله العظيم، قسما بالقران، قسما بالقران والحسين والعباس ابو فاضل وحق علي بن ابي طالب، المقطع صدق ومو كذب، وانا ملتقي وياه وشايف بيته. بالسعودية مو بالعراق، بالعراق كذب، بالسعودية موجود يعني فيديوهات. بالعراق فوتوشوب، بس بالسعودية حقيقة. حقيقة، وبعد هناك ساكن بالسعودية. انا صدقك من كذبك. هسه راح تبقى بالعراق لو تسافر السعودية؟ ان شاء الله بعد اسبوع ونص راح ارجع السعودية، لان بحكم انه كانت تعرف الحرب. نعم. المطارات واقفة، وسويت عملية وممنوع علي السفر، فهسه كل الامور كاملة متكاملة. ان شاء الله بعد اسبوع ونص اودع العراق. زين انت راح تقيم بالسعودية يعني بعد ما ترجع العراق؟ ارجع ايش يعني زيارة وارجع السعودية عمان، انا السعودية عمان مقيم، بعمان السعودية والعراق ارجع له زيارة بس. يعني كعراق كزياره بس اقامتك راح تكون هناك؟ ان شاء الله عمان السعودية. هناك يعني. زين شنو هذا البيت المشتري بالسعودية ايش قد سعره؟ هذا على البحر قصدك؟ أي. هذا شراكة اني وصديقي. نعم. اخذناه عقد 4 سنوات، دفعنا 10 شدات 4 سنوات. 10 شدات اللي هي 150 مليون. 150 مليون اي. يعني انت نص دفعت؟ نص بنص، 75 ب 75 مليون. زين شهريا ايش قد تصرف بالسعودية؟ شهريا تقريبا بحدود يعني انا ما الزم جيبي، يعني واحد يصرف كذا 2 2 وربع، لان السعودية غالية خاصة بالعاصمة. اي مليون عراق. انا بالرياض. يعني الرياض غالية جدا لان سواح واجانب، يعني الرولز رايز مزبلة بالشارع، اللامبورجيني مزبلة، السيارات الماكليرن بالشارع، يعني مزبلات زبل. زين انا رفاهية. اول ما رحت السعودية شفت مقطع تصرف 4000 دولار بالشهر، قلت 40 ورقة؟ لا مو لهالدرجة يعني. انت نشرت؟ لا قلت ايجار الشقة. الشابك الثاني او ايجار الشقة اللي بالسعودية اللي اجرتها بالشهر الواحد 130 ورقة، شهر واحد اجرنا اعلى برج بالسعودية ببرج الرياض طابق 32 120 ورقة بالشهر. شهر واحد اخذناه 30 يوم، كملنا بيه رمضان، وراها انطلقنا لعمان، رجعت لعمان لبيتي. زين هاي مبالغ ميلك تصرفك بالشهر؟ يعني هواي عالم يقولون كذب وهواي عالم ما يصدقون، قسما بالقران انا انسان تعبت على نفسي، وهواي عانيت، وهواي عالم حاربتني، وهواي عالم تنمرت، وهواي هواي. يعني لو ما رب العالمين ولو ما استاذي ابو العزم انا ما اتعلم من التداول، من التداول قاعد اطلع مصرفي وقاعد اطور نفسي وقاعد ابني مستقبلي، التداول وال social media. اها، يعني التداول والتواصل الاجتماعي دا يجيب لك هاي المبالغ. اي بالبداية خسرت مبالغ هواي، بس لحد ما تعلمت، لحد ما عرفت شنو الموضوع، قدرت يعني اتمكن من هذا المجال الحمد لله. اخذت فترة، مستحيل التداول تتعلمه بفترة يعني قصيرة، شهر شهر، لا، قول سنة سنتين ثلاثة يلا تبدي تتعلم تعرف، لان صعب، قلبك لازم تموته، تخسر فلوس 30 ورقة 10 ورقات 20 ورقة تخسر، شو يصير بيك؟ تموت. لازم انت تموت قلبك، تعرف انت شلون تخسر تربح كذا. بس موضوع سهل بالبداية، بالاخير تلقى الموضوع تافه سخيف، بس تموت قلبك. بالتوفيق، جزاك الله خير. والله والديك اشكرك. زين انت تروح السعودية احسن ما تشوف بيتك باستيانه، روح شوف بيت ابا، زور بيت ابا، تعبد هناك. رحت لبيت الله ودعيت لأمة محمد ودعيت للعراقيين كلهم وصورت ونشرت بيت وين كريست. نشرت؟ ما شفنا. نشرت بالانستغرام، رحت المسجد ورحت لبيت الله ورحت الجبل جبل عرفة. مال جبل عرفة، رحت لأئمة البقيع كلهم زرتهم. كملت خلصت رجعت للرياض، رحت لبيت كريستيانو، المقطع صعد 8 ملايين، 6 ملايين، 8 ملايين، صار ترند، عالم عبالهم انه رايح بس البيت كريستيانو، رايح البيت الله، ظلموني وحاربوني وقاموا يغلطون، يعني ايش اسوي؟ والله ما اعرف، حرت ويا العالم حرت. الله يقوي ايمانك ويتقبل يا أعمالك. الله، الله يسمع منك بحق محمد وآل محمد. لما نموت في البرزخ. قصد اسامحه؟ ما سيد كيف؟ فاقد ما اسمه؟ يعني احس هالقصيده مبالغ بيها. انا امي من الطائفة السنية، من اهالي الاعظميه امي، وبيت جدي كلهم سنة، ابويا شيعي، يعني هسه ابويا يروح للجنة وامي تروح للنار. قسما بالقران والحسين الشهيد، امي تجوز تحب اهل البيت اكثر من يمي، وتتعبدهم اكثر، وتروح الكربلاء نجف حمله دار اكثر من يمي اصلا. فمو مقياس هذا، يعني تطبخ لاهل البيت وصور بيتنا كلها امام علي والائمة، يعني تبارك بيها. فش عجب يعني هاي القصيدة حسن مبالغ جدا بيها، يعني الامام حسين للجميع، الامام حسين للجميع، السنة للشيعة المسيح حتى اليهودي. السعوديين انا اصدقائي بالسعودية يعني يموتون على الائمة، هسه خابر لك اياهم قسما بالقران، السعوديين انا عايش وياهم. اجانب يضربون مثل وعلى الثورة مالته اي بس شلون؟ بس الشيعي يدخل الجنة شلون؟ غلط يعني، السنة وين؟ المسلمين وين؟ العالم وين؟ هاي طائفية احس، يعني غلط، اكبر غلط يعني، بعد ما اعرف كرأيي يعني الشخصي هذا، المفروض انه ما تنشر هيك شيء. هو انا سيد فاقد احبه وموت عليه، قصايد اسمعها، بس بهاي صوته يخب موت، بس بهاي لا شوي مبالغ بيها يعني. انسان امي تروح للنار وابوي يروح للجنة، هاي الشيعة هاي السنة، يعني انا اروح ويا امي لو ويا ابوي، مو مقياس هذا ابد يعني. احنا اسئلتنا خلصت، وصلنا لنهاية البرنامج، نشكر حضورك اليوم. يا عيني الله يخليك، خدمتك انا. حبيبي حبيبي. قلبك. نشوفكم بحلقة قادمة في أمان الله.